مقابله صعيبه، راه ماشي سهله، ولكن حنا عندنا حماس وان شاء الله كنتمناو يكون الخير. جاتنا مجموعة صعيبة ولكن غنتقاتلوا عليها حنا. المهم هو يكون اداء رجولي واللعابه يتقاتلوا في ال terrain، هذا هو المهم. غندخلوا بالروح كما قال المدرب هاشم، غندخلوا بالروح والعزيمة و2-0 وديما وداد. وحاجه وحده. والعدالة سعيد الناصري. واحد الحاجة خصني نقولها هي ان اليوم يعرفوا حتى العالم يعرف شنو هو الجمهور الوداد وشنو هو الجمهور المغربي، فهمتي؟ الوداد، جمهور الوداد وين الدراري كيتقاتلوا باش يدخلوا شي تيفو، الدراري مساكن باين عليهم عيانين اصاحبي. انا شفت داك المنظر ما شاء الله، الدراري كيتقاتلوا على قبل الفرقة صاحبي. راه خصك الدراري اللعاب، انا كنت لعاب، انا راه نحط ريتي تما. وداد ديما ديما وداد. وقع لنا الشرف باش نكونوا هنايا في مدينة فيلادلفيا باش نشوفوا الفريق المفضل ديالنا، فريق الام، فريق التاريخ، الفريق العريق، فريق الوداد البيضاوي. ان شاء الله تكون نتيجة مفرحة ومبشره لنا باش نمشيو للماتش الثاني ان شاء الله ضد يوفنتوس، والماتش الثالث العين بواحد الرياحيه ان شاء الله.